بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. یا اللہ ہماری والدہ کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. ہمارے والد صاحب کی اللہ بخشش فرما. جتنے ہمارے اعزا کار و قریب کے دور کے فوت ہو گئے یا اللہ سب کی بخشش فرما. یا اللہ سب کی بخشش فرما. یا اللہ سب کی بخشش فرما. ہماری اولادوں کو نیک بنا ایک بنا. ہماری جملہ پریشانیوں کو دور فرما. ہماری تمام جملہ پریشانیوں کو دور فرما. سب مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ ہم سب کی حال فرما.